السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وان شاء الله تلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال يا ربي. اليوم جبت لكم روتين جديده، فيديو جديد، ان شاء الله تعجبكم. ما تبخلوش علينا غير بال like، لانه ال like هو اهم حاجة في la vidéo. كيما كنتو تشوفوا، صبحت لي صباح ربي، رفدت فراشي مع الشغل اللي ما يخلصش comme d'habitude، كيما العاده. mais ما درتش حاجة كبيرة puisque déjà la veille كنت رفدت كلش، مسحت الغبره، le grand ménage كيما نقولوا. donc غد من داك ما درت حتى حاجه، عاودت برك رفدت المطرح اللي رقدت فيه، رفدت هذيك الزربيه شويه، كنست برك، جوزت كيما نقولوا حاجة خفيفه، عاودت رجعت هذيك الزربيه سقمتها، وعاودت رجعت المطرح وسقمته. كيما قلت لكم حاجة خفيفة برك، هذا ما كان. واليوم الحال كان بزاف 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 شباب. déjà هاد الايامات كامل يعني ما كاش الشتا، الله يجعل الخير على حسب قلوبنا، هذه هي، ما كاش الشتا، donc راهو الحال شباب اكثر من اللي ماشي شباب. alors تاع تحواز، شوفوا لهنا وريت لكم الحال كيفاش راهو، ما شاء الله، شميسه، شغل on dirait que رانا في الربيع. وكي يكون الحال كيما هكذا، شميسه الله الله، وشميسه ديك الحلوة ماشي اللي تكون سخونه، شميسه شوية هكا باردة et tout. الوقت تاع واش؟ bien sûr تاع زوج عفايس، يا تاع كسره مبرجه يا تاع المسفوف. كيما راكم تشوفوا لهنا، ماما دارت لنا المسفوف بالفول والجلبانه، الله الله. الفول راهو كاين، الجلبانه راهي كاينه، واش نحكي لكم. بعد ما انا كملت كلش، كانت ماما فطرت، كامل فطروا في الدار، قعدت غير انايا. حكمت الطبيسي تاعي عمرته بالمسفوف مع كاس تاع رايب ماشي تاع اللبن، وهادوما البصل. انا نموت المسفوف بالبصل، نموت عليه، نحب ناكل مسفوف بالبصل بزاف بزاف بزاف، يجي بنين. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. après bien sûr كي يكون الحال هكداك، on a décidé باش نخرجوا، mais هاد الخطرة ماشي نخرجوا تحويسه ولا، juste رانا رايحين الجالاكسي، supermarché تاع جالاكسي اللي جاي في المالحه هكذا، c'est ça normalement هكا، مانيش غالطه. انا رايحين باش نقضو قضيان تاع شهر، تاع شهر، ماشي كلش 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 كلش. كاين عفايس اللي كانت شراتهم ماما déjà من قبل، وكاين عفايس اللي كانوا عندنا، donc حنوري لكم واش شرينا à peu près في القضيان هذا. دخلنا، كاين كل خير في هاد supermarché غالاكسيا، كاين كل خير. اول وجهه ماما تروح ليها directement، تروح direction الزيت والفارينه. اول حاجة رحنا للفارينه. مع الاول دينا هذه، حنا généralement في الدار نشرو بزاف سيم، نحبو سيم، و même مالفة تشري ماما سيم تاع 5 كيلو، تما ما كاش، ماهيش disponible عندهم. alors مع الاول رفدنا هذيك فرينه الدار تاع 5 كيلو، ومن بعد شفنا هادية لقينا تاع 10 كيلو، قالت لي alors ندو هادي، وكي نسحقو زعما كاش حاجة ولا نزيدو بالكيلو نديبانيو بيها. ومن بعد رحنا زادت شرات الزيت، كنا شرينا la veille الزيت تاع 5 لترات، زدنا برك تاع 2 لترات، قالت لي باش نبدا نستفتح بيهم ومن بعد نفتح البيدون الكبير. يعني شوفوا كل شي غلا، قضيان تاع اللي كنا نشرو مليون، كنا نشرو بيها، نشرو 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 بالسقايط بكلش، ولينا نشرو غير الحاجة الأساسية. دوك تشوفوا في la fin شحال، دوك تشوفوا واش شرينا كامل. كيما شتو شرينا هادوك deux pains de mie، يحب ياكلهم خويا وبابا بال confiture، صباح ربي وهايل. شرات الطعام، شرات السكر 5 كيلو، مالفات شريتها 5 كيلو، paquet تاع 5 ما كاش، شرات هكا خمس باكيات 5 كيلو. شرات سباغيتي، المقارون الصغيرة وال moyenne، وش تاني، ال vermicelle، التليتلي، طوماطيش conserve هادي تاع كيلو، الهريسة تموت عليها، كي شافتها قالت لي بابا بابا الهريسة تاع المحاجب، تموت عليها ماما. الملح، voilà هادو هما. من بعد هنا حتزيد الخل، الخل، الخل اللي كان شحال كنا نشروه 6000، 4005، هدايا يعني تاع التوم القصبة، la marque القصبة هي الهايلة. راهو 13,000، شريناه 13,000 ولا 12,000، والله غير ماني ثابتة مليح. المهم ال double ال double. Eh oui، هذه هي. Enfin من بعد واش زادت جامبو، زادت الفلوريال، زبده، la margarine، حنا نحبو فلوريال بزاف. زادت السمن، ماما تحب مدينه، سمن مدينة باش تسمغ به وكلش. و la levure bien sûr على الحلوى والمسكوتشو وهادو الصوالح. برا نشروها 1000 فرنك، هنا 700 للشكاره. سما كي تشري 10 ما علاباليش شحال، طلعوا حسابكم. Voilà، من بعد رحنا جزنا لل détergent، شريت هذاك تاع جافيل ال vert، ال bidon الاخضر. Bref، هو شوفوا، bref، concentré بزاف، يعني ديري قطرة منه، ديريه لازم مع الماء باش ما يقعدش قاصح بزاف. Mais هذاك يزكى خير هاد البيدون هكا ويساعدنا، puisque حنا نستعملو بزاف جافيل في الدار، donc هكا بيدون خير كبير وخلاص. الايزيس، lave-sol، مع الاول دينا هذاك ال rose، من بعد قلت لها معليش هيا نبدلو، المرة اللي فات دينا ال rose، ندو هاد ال bleu ولا ال violet، هادو اللي نستعملوهم، ال bleu، ال rose ولا ال violet. Eh ben دينا ال violet. الخزامه، صابون الطرف، حتدي هنايا لومو تاع هذا test تاع الحوايج، وهذا تاع machine à laver. شوفوا، ما نكذبش عليكم، شغل كانت تحوس على حاجة رخيصة هكاك وما كاش رخيصه، رخيصة فيهم وما كاش، ما كاش. يعني الله يجعل الخير في الوقت اللي رانا عايشينه، زوج شهريات وما يكفيوش، الله يجعل الخير وخلاص. هذا ما كان. نشاف تاع المسيح كيما راكو تشوفوا. راني نهضر بزاف على بالي، بصح شغل راني اكو معايا، رانا نقضو كيف كيف وانا رايحين، وانا نقول لكم زعما واش راني نحط في السلة ونروحو انا نديرو shopping. الحبل تاع الماعن، lingettes هديه بزاف بزاف بزاف، ريحتها شابه، 7000، 7000 برك، هذه هي اللي هايله. وشرات déodorant ماما ليها، وشرات déodorant لخويا. وافا ما نستغناوش عليه، اسمو سويتو، اسمو سويتو، تستعمليه لكلش، واش يسيح لك امسحي جوزي به. وافا ولا كوتكس، هاد les deux اللي تستعملهم ماما. Après جزنا la caisse وقاعدين يحسبوا، ماما قاعدة تدعي يا ربي شحال، يا ربي شحال، parce que كل ما نجو حنا كل شهر، كل شهر ماما تجي ولات كل شهر جاي تقضي منا. واني قلت لكم لا سقايط ولا اي حاجه. كيما شفتوا هادوما 700 ولا 800 الف واقيلا، هذا ما كان، هادو برك 700 ولا 800. يعني احنا انا نشفى العمري، ça fait les années اللي فاتوا برك، كنا كي نروحو نقضيو في ارديس ولا ب 700 ولا 800 نشرو القضيان ونشرو بالسقايط بكلش ونجو خارجين. Mais دوكا كيما كنتو تشوفوا الزيت والفارينه والايزيس واللومو بمليون، هذه هي. Après عاودنا ولينا للدار. المهم ربي ورحمته، كيما قلت لكم ماما شرات الهريسه هذيك على جال المحاجب، قالت لي والله ما نخليها في خاطري. وشافتها كي رحنا la foire، شافت وحده دارت في المحاجب une méthode بزاف سهله، كيما كنتو تشوفوا دوك تشوفوا، يعني طريقه عجنتهم الله الله بيديها، دلكت دلكت دلكت، عندها ما دلكت. Après حديرهم كيما نقولوا une façon جديده، حطتهم فوق الطاوه كيما كينديروا شخشوخه هكذا، فرشت وحده كيما كينديروا شخشوخه بساكره. ومن بعد غير تبدا تنشف هذيك العجينه، دارت la sauce. هنا تحبوا تعمروا la sauce، تحبوا ما تعمروش la sauce. دارت plusieurs fois ماما معاكم المحاجب في القناه، اللي يحب يشوفهم كاينين في القناه. Même la sauce تاعها بزاف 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 بنينه، شغل كيما تاع برا. قلت لكم دارت la sauce هكا من الفوق. Après دوكا تقلبها على زوج وهي هكا في الطاوه، سما ماشي surtout للمبتدئات، في عود ما كي تحليها انتي في الطابله ومن بعد ديري la sauce ومن بعد تطويها على ربعه وترفديها وبالك تتقطع لك بالك. Donc هاد la technique هادي بزاف هايلة وبزاف سهله، surtout قلت لكم للمبتدئات، وتجيكم خفاف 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 و la sauce تجي معمره فيهم. Après حمرتهم من les deux côtés، قاعدة تقلب منو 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 من حتى يحمروا، ومن بعد تزيد تقلبهم une troisième fois هكا، شغل ديرهم مثلث، على شكل مثلث، وتحمرهم مليح. وتاكلوهم وبالصحه والهنا. شهيناكم في الجنة ان شاء الله. جاو ني نقول لكم محاجب ولا اروع. انا من le genre اللي ما ناكلش المحاجب، mais هادوما top top top، جو خفاف بزاف. هذه هي، شهيناكم في الجنة ان شاء الله. كانت هذه هي la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، كان هذا هو الروتين. ان شاء الله يكون يعجبكم. تهلاو بزاف في روحتيكم، bye.